هاي جايز، النهارده هعمل معاكم الفيك freckles توتوريال. ده النمش المزيف بالميكب اللي بيبان طبيعي جدا جدا جدا. يعني اي حد هيشوفكم مش هيتخيل ان ده نمش فيك، هيفتكره طبيعي 100%. فلا تقولوا لي بقى حنة ولا الكلام ده، لانه بصراحة النمش اللي بيتعمل بالحنة ده بيبقى شكله فيك قوي وما بيكونش شكله طبيعي وبيكون شكله مش حلو. فده اللي انا هوريه لكم، ده شكله طبيعي جدا جدا ناتشرال، وشكله جميل ولذيذ وسامبل. فمش هطول عليكم بقى في الكلام، يلا بينا نشوف الفيك freckles توتوريال. ليتس جو.